السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم في قناة العلم الروحاني. اللي أول مرة يسمعني الرجاء الاشتراك في القناة وتفعيل زر الجرس ليصلكم كل جديد ومفيد بإذن الله تعالى. اليوم بإذن الله تعالى هنتكلم عن الجن وطبيعته وعيشته بإذن الله تعالى، زي ما وعدتكم في الحلقة السابقة إن احنا في الحلقة القادمة هنتكلم عن الجن وطبيعته وعيشته. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله القدير ومن اسمه عظيم. الله كل شيء دون قوة ضعيف وأنت القوي اللطيف فاستجب مني بحق يا الله أنت ربي ورب كل شيء تبقى ويفنى كل شيء ربي إله عظيم حي قيوم. وصلى اللهم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الجن وطبيعته وعيشته بإذن الله. ينقسم الجن إلى 3 أنواع. النوع الأول العفريت، النوع الثاني المارد، النوع الثالث الشيطان. النوع الأول العفريت، وهو نوع من أنواع الجن. يمتاز هذا النوع بالسرعة والخفة والرشاقة في التنقل والتنقر في أشكال كثيرة مثل أشكال الإنسان والحيوان. ويوجد من العفريت المسلم والمسيحي واليهودي وديانات أخرى مثل الإنسان. ويعيش العفريت في جميع الأماكن التي يعيش بها الإنسان أو الأماكن التي لا يعيش بها الإنسان. وأفضل الأماكن التي يحب أن يعيش بها هي الوديان والبحار. النوع الثاني المارد، وهو نوع من أنواع الجن. يمتاز بالقوة والشدة والغلظة في التعامل مع جميع المخلوقات، وهو لا يسكن إلا الأماكن القريبة من الإنسان مثل المنازل المهجورة والخرابات القريبة من المساكن، وأي مكان لا يعيش فيه الإنسان بصورة دائمة، ولكنه يتردد عليه من وقت إلى آخر وتختلف ديانته مثل العفريت. النوع الثالث الشيطان، وهو نوع آخر من أنواع الجن. ينتسب إلى إبليس اللعين، وهو من أشد أعداء الإنسان، وهو له جميع خواص الجن السابقة، علاوة على أنه يسكن جميع الأماكن التي يعيش فيها الإنسان، علما بأنه لا يمتلك أي عبادة بالرغم أنه يعرف ربه أكثر. فإن إبليس عاش جزءا من حياته في السماء وبعدها كفر بالله لأنه لم يطع الله في أمره ولم يسجد لآدم عليه السلام، وهذا هو سبب كره إبليس لبني آدم عليه السلام. عيشة الجن. يعيش الجن مثل الإنسان، يأكل ويشرب ويتزوج وينجب. وكان الجن يعيش في الأرض قبل أن يخلق الله الإنسان، فأفسقوا وسفكوا الدماء وأحلوا الأعراض وسرقوا وفسدوا في الأرض، فطردهم الله إلى الجبال والبحار والوديان ليطهر الله الأرض لخلقه القادم وهو الإنسان. فبدأ من هنا عداء الجن للإنسان، وعقل الجن أقل من عقل الإنسان بكثير. ومن الممكن معاشرة إنسان للجن ومعاشرة الجن للإنسان، علما بقول الرسول صلى الله عليه وسلم: من عاشر جنيا فليس مني. صدق رسول الله صلى الله عليه وسلم. طبيعة الجن. الجن مخلوق أصم الجسد، جسده كتلة واحدة ليس له معدة أو أحشاء مثل الإنسان. والجن مخلوق من النار، فله ألوان كثيرة، وهي التي موجودة في لهب النار، مثل اللون الأصفر واللون الأحمر والأزرق والأخضر والأسود. فإذا نظرت إلى لهب النار ترى هذه الألوان في أجزاء النار، فلهذا اختلفت ألوان الجن مثل اختلاف ألوان الإنسان، فقد اختلف لونه بلون الطين. والله أعلى وأعلم. نتمنى أن تكونوا قد استفدتم من هذه الحلقة بإذن الله. اللي أول مرة يسمعني يفعل زر الجرس ويشترك في القناة ليصلكم كل جديد ومفيد بإذن الله تعالى. كان معكم محمد سيف من قناة العلم الروحاني، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. استودعكم الله الذي لا تضيع ودائعه.